المرة دي هنتكلم بقى على باقي العدات اللي احنا ما اتكلمناش عليها. احنا غطينا في الحلقات اللي فاتت عداد سرعة الهواء وعداد الأفق الصناعي وعداد الارتفاع وعداد السرعة الرأسية وعداد مؤشر الاتجاه وعداد جودة ومعدل الدوران والبوصلة المغناطيسية. هحط لك اللينك بتاع سوري هحط لك اللينك بتاع البلاي ليست بتاعت الحاجات دي في فوق في الاي. تمام. طب بصوا بقى دلوقتي احنا ممكن نبدا بان احنا نبص على العدات اللي هي من تحت لفوق. عدات الملاحه هنغطيها في سلسله خاصه بعدات الملاحه. اول حاجه عداد الار بي ام، وده عداد عادي بتتحكم فيه من التروتل عادي اكنه عداد عربيه. هنتكلم عنه قدام شويه بالتفصيل في نفس الفيديو ده. اوكي. العداد اللي هو ده عداد شحن الدينامو عادي، يعني البطاريه بتفضى او الدينامو بيشحن. ودي الفاكيوم بامب اللي هي اتفقنا ان هي بتطلع الهواء وتخلي العدادات اللي هي شغاله بالجايرو اللي هو تحديدا عداد الافق الصناعي والدوان اللي هو الترنت بانك كوردينيتور وعداد الفيرتيكال سبيد بتفضي منهم الهواء عشان يدونا قرايات مظبوطه. وعدادين، ده عداد ضغط الزيت وده عداد درجه حراره الزيت، عادي جدا اكنها عربيه. ماشي. فاضل بقى عدادين الفيول بالمره. ما دام اتكلمنا على عدادين الفيول، الطياره دي ليها تانكين كل واحد منهم بيشيل 26 جالون ونص، و26 جالون منهم يوزابل فيول، يعني حوالي 100 لتر او حاجه و80 كيلو بنزين. وبنقدر نختار التانك اللي احنا بنتحرك منه. التانكين يا اما بناخد من التانك اليمين ده او من التانك الشمال اللي هو اللي هنا. الكلام ده في حاله الكروز فقط في الليفل فلايت بس، او في التيك اوف واللاندنج بنبقى مضطرين ان احنا نحطه في وضع بوث. اوكي. اللي هو طبعا ممكن نستعمل الكلام ده في الكروز عادي. التانكين نفسهم بيبقوا موجودين فوق الجناحه اهم، كل واحد منهم اتفقنا ان هو بيشيل 26.5 جالون. ماشي. وكده عرفنا تقريبا دورة البنزين. فاضل تعرف انه مفيش ترمبة بنزين ميكانيكية، البنزين بينزل بالجرافيتي او بالجاذبية من التنكين اللي فوق لغاية ما يوصل الموتور. في مفتاح هنا اهو عشان الكتريك فيول بامب، ودي مش مستخدمة على طول، هي مستخدمة في التيك اوف واللاندنج فقط او في الامرجنسي سيتويشن. ماشي. ممكن نخلص دلوقتي المفاتيح اللي هنا دي عشان نبقى خلصنا منها. المفاتيح دي اتفقنا ده بتاع الفيول بامب، ده بتاع البيكون، وده اللي هو اللمبة اللي فوق دي. وده مانداتوري، يعني اجباري ان هو يكون شغال طول ما الموتور داير عشان الناس ما تبقى مش شايفه المروحه ما تخشش فيها، تعرف ان في موتور داير. وبعدين في اللاندنج لايت اللي هو بيبقى هنا، يبقى قدام الجناح في الحته اللي هنا دي. ده اللي جنبه ده التاكسي لايت، هوريهولك دلوقتي حالا. بيبقى زي اللاندنج لايت بالظبط بس باصص لتحت عشان وانت في المطار يوريك الطريق بره، يوريك التاكسي اهو، هو اللي جنبه يوريك التاكسي واي. فاضل الناف لايت. خلينا في الستروبز لايت الاول، دي اللي هي الانوار اللي بتنور وتطفي، دي المشهوره بتاعه الطيارات، او بنسميها انتي كوليجن لايت او الضوء المضاد للحوادث، عشان دي بتقدر تشوفها من مسافات بعيده جدا. عندك بعد كده الناف لايت، دول اللي هم الفانوسين اللي بيبقوا موجودين في حرف الطياره. في الحرف اللي هو ناخد بالنا بقى من حاجه مهمه، ان الحرف اليمين ازرق والشمال احمر. الكلام ده ليه بقى؟ عشان لو انت في طياره جايه عليك هتبقى بالمقلوب، هيبقى اللي انت شايفه قدامك من الناحيه اليمين بتاعتك انت اللي هي الشمال بتاعته هو هتبقى الازرق. تمام. واليمين اللي هي انا اسف، اليمين بتاعه هو هيبقى ازرق، فشمالك انت هيبقى الازرق. وطبعا العكس بالعكس، لو الطياره اليمين ازرق وانت عندك اليمين ازرق والشمال احمر، انت عندك الشمال احمر، يبقى الطياره رايحه لقدام. بتقدر تعرف من الكلام ده اذا كانت الطياره جايه ولا رايحه. طبعا لو بالعرض هتبقى شايف احمر بس، تبقى الطياره في الحاله دي واخده الاتجاه اللي هو شمال الطياره هو اللي باص عليك، او لو انت شايف ازرق بس يبقى يمين الطياره هو اللي باص عليك، يعني هي جايه من الناحيه اللي شمالك. تمام. اوكي. في العادي لو انت بتاخد طياره بتخلي الاحمر مع الاحمر، يعني الاحمر لو ناحيه الشمال بتاعتك مع الناحيه الشمال بتاعته هو. ده نادر لو انتوا في نفس الاتجاه، وده قليل ما بيحصل، عاده بيبقى واحد فوق وواحد تحت. نرجع تاني بقى. فاضل البيتوت هيت. اتفقنا ان البيتوت ديت احنا اتكلمنا عليها
في الفيديو اللي هو بتاع عداد سرعه الهواء اتفقنا ان هي احيانا بتبرد من البرد فبتحتاج ان انت تسخنها. هنا مش محتاجين. ده اللي هو المفتاح اللي بتدور منه. بالمره نتكلم عن الموتور. كل مواتير الطيارات بيبقى فيها طقمين بوجيهات، كل بيستم عليه 2 بوجيه، اولا عشان القوه، تاني حاجه عشان الامان. انت بتدور، وبعدين هنعمل حلقه ان شاء الله عن ازاي ندور ونطفي ونتشيك الماجنيتوز والكلام ده. في حاجه اسمها الماجنيتو، ده ملوش دعوه خالص بالبطاريه، حتى لو البطاريه مش موجوده او حصل اي فيلير في الكهرباء الموتور ملوش دعوه، بيفضل داير عنده دايرتين كهرباء. بس هو السبب الاساسي هم حاطينه عشان يبقى الموتور اقوى، بيبقى اقوى ازيد تقريبا حوالي 50 ار بي ام. ماشي. خلصنا كده العداد اللي هو بتاع الفاكيوم وبتاع الشحن وعداد ضغط الزيت وعداد درجه حراره الزيت وعدادين مستوى البنزين. فاضل بقى الاثنين دول مهمين جدا. ده الفيول فلو اللي هو معدل استهلاك، والاكزوست جاز تمبريتشر. طيب ايه الاكزوست جاز تمبريتشر ده؟ خلينا الاول اكلمك على حاجه. اتفقنا ان احنا على الارض بيبقى الضغط الجوي 1 جوي او 14 بي اس اي او 29.902 او 10 13 هيكتو باسكال. كل ما بنطلع كل الضغط ما بيقل. طب الضغط لما بيقل، بص لي بقى على الصوره دي. دلوقتي احنا هنا في الضغط الجوي الحجم، ولما طلعنا الضغط قل والحجم زاد، الموتور لما بيجي يسحب الهواء بيسحب نفس الكميه لان الحجم بتاعه ما زادش. فلو فتحت بيسحب مثلا 7 جزيئات اللي هم دول، هيجي هنا يسحب نفس الكميه، هيسحب 3 جزيئات بس، وبياخد نفس كميه البنزين. فمعنى كده ان المخلوط ريتش، يعني المخلوط فيه بنزين زياده. المفروض المخلوط الطبيعي يبقى فيه 1 ل 15 بالوزن، يعني كل كيلو بنزين قصاد منه 15 كيلو هواء. بنقدر نظبط الكلام ده ازاي؟ عن طريق الليفر دي. بص انت كل ما تشد الليفر دي لورا كل ما البنزين اللي داخل الموتور بيقل. ماشي بالظبط. حاطط لك هو هنا البتاع الحمراء دي، تقدر تظبطها عشان تقدر تعرف انت اعلى حاجه وصلت لها قد ايه. طبعا في التيك اوف واللاندنج دي بتبقى فول ريتش، الا لو كنت في مطار ارتفاعه عالي بتقدر تفضل يعني تطلع وتنزل فيها. لو ما عندكش عدات الاي جي تي ده بتشوف اعلى ار بي ام ويبقى هي دي السويت سبوت او يعني احسن مكان ممكن يبقى فيه في الليفل بتاع الموتور. طيب لاحظ ان دي بقى من اكتر حاجه عليها ديبيت في الطيارات. دلوقتي احنا هنا وصلنا لاعلى حاجه. بعض المدارس يعني بتقول لك انت تشتغل ريتش اوف لين، يعني بعد ما توصل لاعلى حاجه تقوم مدخله ريتش سنه كده بحيث ان يبقى فيه سنه بنزين زياده كده تخش تبرد لك الموتور. دي طريقه. الطريقه الثانيه بتقول لك بقى ايه؟ لين اوف بيك، يعني توصل للبيك وبعد كده تروح مقلله شويه كمان بحيث انه يبقى مفيش بنزين كفايه ان هو يخش الموتور يعمل لك دامج. احسن حاجه في الموضوع ده ان انت ما تخشش في الديبيت ده وتسمع وتشوف المانيوال بتاع الطياره بتاع الموتور بيقول لك ايه. بالنسبه لطيارات سيسنا ان في مواتير مختلفه في كل موديل من الطيارات السيسنا، او يعني كل فاريانت. السيسنا على فكره بتسمى من 172، بعد كده عندك بقى من اول A لغايه اخر الالفابت. تقريبا دلوقتي بقت في R او S، مش عارف حاجه زي كده يعني، وغالبا دي R. المهم انه بتقدر تتحكم في كميه البنزين اللي داخله من العداد ده، تمام. وبتقدر تعرف هنشتغل ريتش اوف بيك ولا بيك ولا لين اوف بيك من المانيوال. طيب احنا كده فاضل حاجه واحده بقى. اتفقنا ان ده اللي هو التريم هويل. انت بدل ما تلفها بايدك بتلفها من اليوك، ممكن تلفها بايدك طبعا. لاحظ ان انت اول ما بتلمس التريم هويل الاوتوبايلوت بيفصل. ان شاء الله نعمل حلقه كامله عن موضوع الاوتوبايلوت. احنا كده غطينا العدادات المفاتيح اللي فوق دي فيوزات، انت في التشيكس بتدوس عليها اول واحد منهم بيضرب بيروح طالع لفوق. دول بيعلوا ويوطوا بس النور بتاع الافيونكس اهو، مش اكتر من كده يعني. وفي طيارات فيها ستاتيك اير، هي دي ما هو مش يعني موجود فيها اهو، بس يعني كاتبينه بس هو مش موجود. ستاتيك اير يعني مدخل الهواء لما بيتقفل بتفتحه من حته ثانيه بره الفلتر عشان الطياره تفضل ماشيه. الماجنيتو معموله مقصود بحيث حتى لو قفلت الماستر سويتش اللي هو كده مفيش كهرباء في الطياره خالص، هتلاقي برده كل حاجه شغاله زي الفل. طبعا الكلام ده مش ريكومندد خالص ان انت تعمله والطياره طايره، بس احنا هنا بنجرب عشان اوريك ايه اللي ممكن يحصل، لان اصلا المكنه مش هتطفي. طب الحكايه تقريبا غطينا كل حاجه. فاضل اليوك اللي هي دي. اليوك عليها الزرارين دول اللي هو بتحرك منهم التريم ويل. اتفقنا ان انت لما بتحرك التريم ويل الاوتوبايلوت بيفصل، وده اللي انت بتدوس عليه عشان تديس انجيج الاوتوبايلوت لو انت قاصد، تمام. دول اللي في اليوك ده. احيانا بعض الطيارات بقى فيها زرار بوش تو توك عشان تكلم البرج، بيبقى من هنا، بس هو في الطياره دي في الايد بترفع الميكروفون تقربه من بقك وتدوس على المايك وتتكلم. بس اتمنى ان انا اكون كده غطيت كل حاجه.
وغطيت القصة بتاعت ريتش ولين وازاي نتحكم في النوب الحمراء. في طيارات تانية بيبقى فيها نوب تانية زرقاء، دي بتاعت تغيير زاوية المروحة، بس دي طيارة متقدمة قوي، لما يجي وقتها هنتكلم عليها. اتمنى ان انا اكون فدتكم، ويا ريت تعملوا لنا لايك وشير على الحلقه، وتعملوا اشتراك في القناه وتفعلوا زر التنبيهات عشان توصل لكم الحاجات دي، وتشاركوا القناه وتشاركوا الحلقه مع اصحابكم. ويا ريت ان انتوا تكتبوا لي في التعليقات اذا كان عندكم اي تعليق، اذا كنتوا عايزين نتكلم على موضوع معين. واشكركم على المشاهده.